بسم الله الرحمن الرحيم
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار
ربنا وآتنا وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر والذي أخرج المرعى
إنه يعلم الجهر وما يخفي. الله بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا فإن مع العسر يسرا. صدق الله العظيم. इस तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आइंदा हमारी वीडियोज़ अब तक पहुंचती रहे।